بس ما ضل. هاي الشاشة خالصة، هاي الشاشة منزوعة. هذا التليفون ليك كيف صفش ياسين، شايف؟ قطعة قطعة. تمام. هلا أهم شي بالتصليح عندنا، هي أهم شي هو التنظيف مطرح الشاشة. هذا أهم شي بالشغل، هذا نظافة الشغل. بس تنظف مطرح الشاشة هون، يعني هذا الشغل المضبوط، هيك بيزبط معك الشغل. وقف هلا نخلص تنظيف.